لو زعلان على حالك وبتقارن نفسك بشخص غني ماديا فده مش من حقك، لان اكيد الشخص ده تعب وسعى عشان يوصل اللي هو فيه. لكن لو بتقارن حالك مع حد انت شايفه تافه وما بيضيفش اي حاجه للمجتمع اللي انت فيه، في الحاله دي انت عندك حق، بس صدقني هتتعب كتير. كلامنا النهارده عن واحد تافه، بالمعنى الاصح صاحب محتوى تافه ما بيضيفش اي حاجه للناس غير اللي بيحبوا نوع الموسيقى اللي بيقدمها، ولو ما قدمش اي حاجه مش هتحس بفرق. كلامنا النهارده عن محدث النعمه حمو بيكا، بس انا عاوزك من البدايه كده تعذره، وده لانه في وقت من الاوقات كان حالته الماديه صفر، وكان فعلا راجل بيسعى وبيجري على اكل عيشه بالحلال، وكان المقابل زيه زي اي حد دلوقتي. فتخيل بقى فجأة يبقى معاه فلوس وعربيات وسهرات وبرامج وشهرة، مستني منه ايه؟ حمو بيكا اسكندراني واتولد في الدخيلة سنة 82، واسمه محمد محمود. بدأها مبلط واشتغل في الجزارة وتبع العربية نقل وسواق توك توك، وطبعا بعد شغله كان بيروح يروق على حاله ويوجب في فرح والتاني وهاتك يا راس. ومن هنا لهنا اتعرف حمو على مؤدين المهرجانات، وابتدى يجرب حظه وعمل مهرجان في التاني. وعشان احنا في وقت بتنتشر فيه التفاهات بسرعة، اتشهر حمو بيكا وبقى ترند من فترة للتانية بسبب محتواه التافه، وابتدى يشتري عربيات ويعمل حفلات اخرها 15 كيلو دهب في عيد ميلاد مراته. انا بقى عاوزك من الكلام ده كله ما تفكرش كتير وتزعل على حالك، لان التفكير ده مش هو اللي هيغير حالك او حاله. اسعى واجتهد في اللي انت فيه، وصدقني هتلاقي ربنا بيرزقك بالحلال، الحلال اللي يعتبر اكبر نعمة في حياتك. وصدقني الرضا بحالك لوحده غنى النفس اعظم حاجة في حياة الانسان. اما بقى الاستاذ حمو فهنتكلم عن عربياته، بما ان احنا مختصين في مجال السيارات. اول عربية بورش بوكستر، واللي بتيجي بموتور تربو بسعة 2 لتر وقوة 300 هورس باور مع عزم 380 نيوتن وبسعر $75,000. تاني عربية مرسيدس سي 35، واللي بتيجي بموتور 4 سلندر تربو بسعة 2 لتر وقوة 302 هورس باور مع فتيس 7 سرعات دبل كلاتش، وبتيجي متوسط سعر $52,000. تالت عربية اودي كيو 3، ودي بتيجي مع موتور تربو سعة 2 لتر بقوة 228 هورس باور وعزم 258 نيوتن بفتيس اوتوماتيك 8 سرعات ومتوسط سعر $38,000. اما اخر عربيه واللي ظهرت معاه في اخر كليب، وكانت مرسيدس جي كلاس، واللي بتيجي بموتور V8 بقوه 416 هورس باور وعزم 610 نيوتن ومتوسط سعر $200,000. دي كانت عربيات الفنان القدير جدا حمو بيكا. ما تنساش اللايك والسبسكرايب. سلام يا وحش.